السلام عليكم واهلا بكم في قضية جديدة. انا ميرنا. لو انت اول مرة تشوفني بنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام، فلو انت بتحب المحتوى ده اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. قضيتنا النهاردة غريبة شوية، الدافع بجد حاجة تافهة ومستفزة جدا. كمان يعني الدافع ان الشخص ده بالذات يقتل الشخصية دي عشان حاجة زي كده، هي دي الحاجة المستفزة. عموما انا مش عايزه احرق عليكم القضيه اكتر من كده، وخلونا نبدا في تفاصيل قضيتنا على طول. بطلة قضيتنا النهارده هي لوري هاكينج. اتولدت تحديدا يوم 31/12 سنة 1976. وقت قضيتنا كان عندها 27 سنة، وكانت عايشة في مدينة سولت ليك سيتي. المدينة دي موجودة في يوتا في الولايات المتحدة الأمريكية. طفولة لوري كانت سعيدة نسبيا، هي كانت طفلة متبناه، أهلها اتبنوها وهي طفلة صغيرة، وكمان اتبنوا أخ ليها واللي كان اسمه بول. بس مع الأسف العيلة اللي اتبنتها دي بعد فترة سنة 1987 قرروا ان هم ينفصلوا عن بعض، وفي الوقت ده الابن بول اختار ان هو يعيش مع الأب، وفي نفس الوقت الأم خدت معاها لوري. لوري قررت تعيش مع امها، وامها في الوقت ده كانت سنجل ماذر، فقررت ان هي تنقل لمدينة يوتا لان في كنيسة هناك في سولت ليك سيتي اسمها كنيسة المورمون. فكنيسة المورمون دي كانت بتعتني باي سنجل ماذر اكتر من اي كنيسة تانية. فالام قررت ان هي تروح لهناك على اساس ان المكان امن، هتلاقي حد يدافع عنهم لو حصل حاجة، من الاخر هتلاقي دعم من الكنيسة هناك. وفعلا نقلوا هناك، ولما نقلوا البنت وامها، البنت لما نقلت كان عندها 11 سنة تقريبا، الاتنين على طول علاقتهم بقت اقوى جدا ببعض. الاتنين ما بقاش فيه غيرهم، يعني ما لهمش حد غير بعض. فطبعا هي وفيلما امها علاقتهم هما الاتنين تقريبا كانت يعني احسن علاقة بين بنت وامها يعني في الدنيا. لوري كان معروف عنها ان هي شخصية جذابة جميلة، كمان كانت شخصية منظمة جدا. لما تحط هدف لحياتها غالبا بتصمم ان هي تنفذ الهدف ده. كانت زي كل البنات في سنها بتحب الشوبينج، الخروج، كمان كانت درجاتها حلوة في المدرسة. وكمان وهي في المدرسة الثانوية قررت ان هي تطلع رحلة مع اصدقائها. لما طلعت الرحلة دي قابلت هناك شخص، والشخص ده قابلته بالصدفة. هما كانوا قاعدين عادي جدا تقريبا كده، كانت الرحلة دي فيها زي مخيم او رحلة تخييم. فالشخص ده كان قاعد دايما معروف عنه يعني عموما في المدرسة ان هو زي ما تقولوا المهرج بتاع المدرسة. الشخص ده كان قاعد عمال يهزر ويضحك، فكان عايز يعمل حاجة بالنار، فالنار لسعت ايده ومعرفش يعمل الخدعة يعني اللي كان ناوي يعملها. وهنا على طول لوري صعب عليها وراحت على طول جابت اسعافات اولية ورجعت وعالجت له الجرح بتاعه. في الوقت ده الاتنين فضلوا مع بعض طول الليل سهرانين، بيتكلموا مع بعض، بيحكوا لبعض عن حياتهم، ومن وقتها الاتنين دول ما افترقوش تماما. الشخص ده كان اسمه مارك هاكينج. ومارك يا جماعة كان من عيلة كبيرة معروفة في المنطقة هناك، كان عنده 6 اخوات، وهم يعني هم كانوا عيلة كبيرة مقاما وعيلة كبيرة عددا كمان. كمان هو كان من اعضاء كنيسة المورمون، وكمان كان من النوع اللي عنده مقدرة انه يقنعك باي حاجة في الدنيا. كان بيقدر بطريقة حلوة وبطريقة لبقة ان هو يقنع الشخص اللي قدامه باي حاجة. ففي الوقت ده مارك كان بيقنع ناس كتير جدا ان هم يسيبوا الكنيسة بتاعتهم وييجوا لكنيسة المورمون، وكان بيدخل اعضاء كتير في الكنيسة. في نفس الوقت والد مارك كان طبيب، وكان معروف جدا ان هو بيعالج الاطفال، وكان طبيب اطفال بيعالج الاطفال وبيقدم خدمات مجانية كتير جدا خصوصا لاعضاء كنيسة المورمون. اللي كان بيعمله مارك ان هو يقدر يخلي الناس دي تتنقل من كنيسة لكنيسة، ده موضوع صعب جدا مش سهل عندهم ان حد يعمله. وعشان كده كان في رحلات بيطلعوا فيها بيدعوا الناس يعني في الرحلات دي ان هم يجوا لكنيسة المورمون، فكانوا دايما بياخدوا مارك معاهم. بس في رحلة من الرحلات العيلة بتاعت مارك اتصدمت
ان هم خلوه يرجع بدري من الرحلة او طردوه عموما من الرحلة ورجعوه للبيت. العيلة طبعا ده كان بالنسبة لهم عار على العيلة ان حاجة تحصل زي كده، دي مصيبة. كانوا بيحاولوا يداروا الموضوع بأي طريقة، يقولوا ان مارك تعب، مارك عي، بس الحقيقة ان مارك كان بيدعو الناس ان هم يجوا لكنيسة المورمون، وان هم مثلا يعني يمشوا على تقاليد، يمشوا يعني على الحاجات اللي كنيسة المورمون يعني بيأمنوا بيها. بس هو بقى ما بيمشيش عليها، لانه في اخر رحلة ليه اكتشفوا ان هو بيروح كده في الخباثة، بيشرب مخدرات وبيشرب كحول، ودي حاجة كنيسة المورمون بتمنعها تماما. فطبعا عشان كده رجعوه بسرعة من الرحلة وما بقوش ياخدوه في رحلات تاني. مارك وهو في المدرسة الثانوية زي ما قلت لكم كان معروف عنه ان هو المهرج بتاع المدرسة، كان بيضحك اي حد، كان دايما يدخل في مكان يرسم البسمة على وجوه الموجودين كلهم. من الاخر كان بيقعد يهزر مع ده، يضحك مع ده، يتريق على ده فالناس تضحك وهكذا. فكانت شخصيته في بنات كتير جدا حابة ان هم يرتبطوا بيه وبيكرشوا عليه في الوقت ده. دلوقتي احنا عرفنا مين لوري ومين مايكل. الاتنين دول على طول زي ما قلت لكم لما ارتبطوا ببعض علاقتهم كانت قوية جدا، كانوا معروفين في المدرسة بان هم افضل قبل في المدرسة، سواء كستايل كشكل كعلاقة قوية ببعض. كانوا ملتزمين جدا بعلاقتهم لبعض، محدش فيهم فكر يخون التاني، وكل اللي في المدرسة كانوا عارفين ان الاتنين دول لازم في النهاية هيتجوزوا بعض. وفي يوم 7/8 سنة 1999 الاتنين فعلا اول ما اتخرجوا من المدرسة الثانوية قرروا ان هما يتجوزوا. وبعد 5 سنين من جوازهم سنة 2004 في الوقت ده لوري عرفت ان هي حامل، وكانت فرحانة جدا ومش عارفة ازاي هتبلغ مارك بالخبر ده. في الوقت ده هي ومارك كانوا عايشين في شقة صغيرة، وفي الوقت ده برضو لوري هي اللي كانت بتشتغل وبتصرف على البيت. مش مذكور بصراحة في اي مصدر من المصادر هي كانت بتشتغل ايه، بس عموما هي اللي كانت شغالة، والدخل الوحيد اللي جاي من البيت كان جاي منها هي. في الوقت ده طبعا لقى ان هو قدم في كلية الطب في جامعة جنوب كارولاينا، وان هما هينقلوا خلاص لهناك لان هو هيدخل الجامعة دي وهيدرس الطب تحديدا علم الاورام. ففي الوقت ده هي كانت سعيدة جدا، بتجهز، بتقفل في الشقة، بتظبط في البوكسات بتاعتها، وكان عندها حلم ان هو هيخلص وهيبقى دكتور وهتقدر توفر حياة حلوة جدا للطفل اللي جاي. ففي نفس الوقت كانت عايزة الموضوع يتم بسرعة، يخلص دراسته بسرعة، يشتغل بسرعة. فعلى طول اول ما قالها ان احنا هننقل جمعت كل البيت، يعني ملت البيت كله في صناديق عشان خلاص هتنقل من مكان لمكان، وكانت محضرة كل حاجة تقريبا. بس مع الأسف في يوم 19/6 سنة 2004 كل حاجة اتغيرت. اليوم ده الصبح مارك اتصل ب 911 وبلغهم ان زوجته مفقودة. قال لهم ان زوجته خرجت النهاردة من البيت الصبح عشان تجري في منتزه. المنتزه ده كان اسمه ميموري جروف، وان المنتزه ده في منطقة اسمها كانيون كريك. على طول الشرطة راحت للمكان وخدوا الموضوع بجدية، لان مارك بلغهم ان هو المفروض ان هي بتطلع من هناك على الشغل، وهو اتصل بالشغل ومع الاسف هي ما راحتش الشغل وفي نفس الوقت ما رجعتش للبيت. الشرطة هنا لما عرفت ان السيدة دي حامل وان هي راحت تجري وما رجعتش خافوا جدا، لان المنطقة دي منطقة غابات، وخدوا الموضوع بجدية جدا وجريوا على طول وراحوا للمنتزه ده. واول ما راحوا للمنتزه ده لقوا العربية بتاعتها موجودة هناك، العربية مقفولة، والغريب ان مفيش اي اثار مقاومة على العربية، لا لحد مثلا حاول يفتح العربية يسرقها، ولا حد مثلا اقول لكم دخل يعني بكبد قومه او كده فمثلا في خبطة في العربية زحها على العربية او كده. لا في اي اثار مقاومة ولا في اي اثار ان حد يحاول يسرق العربية، والعربية كانت مقفولة. فالشرطة هنا ما بقتش فاهمة تعمل ايه. بدأوا على طول ان هما يدوروا في المنتزه عموما، جابوا كلاب بوليسية، جابوا هليكوبتر، بدأوا يدوروا كتير جدا، وعلى طول الموضوع انتشر في كل وسائل الاعلام. في الوقت ده مارك طلع في مؤتمر صحفي وكان بيبكي وعمال يتحايل عليهم ان هما
يساعدوه يلاقي لوري، وان لوري حامل في ابنه، وان هو ما يقدرش يعيش من غيرها، وان هو بيقول انه عارف كويس جدا ان لوري ما هربتش، بس لو كان في احتمال 1% ان لوري هربت فهو بيترجاها ان هي ترجع تاني عشان خاطره وعشان الحب اللي ما بينهم. فعلا صعب على ناس كتير جدا، وده خلى كمية متطوعين غير طبيعية يتطوعوا ان هم ينزلوا يدوروا على لوري. كانوا بيحطوا ملصقات ليها ان هي شخص مفقود يعني في كل مكان تقريبا في المدينة. في الوقت ده الشرطة طلبت من مارك ان هم يروحوا البيت بتاعه عشان يجمعوا كمية صور اكتر ليها ويقدروا ينشروا كمية يعني بوسترات اكتر. ومارك بصراحة كان متعاون جدا مع الشرطة، ما رفضش اي طلب، كل طلب كانوا بيطلبوه منه في القضية بتاعتنا هنا كان بيوافق عليه بصدر رحب. فعلى طول هنا لما طلبوا منه كده راح وداهم للشقة. الشرطة اول ما دخلت الشقة لقت كمية الصناديق زي ما قلت لكم كانوا خلاص هينقلوا، وهو قال لهم ان هم كانوا هينقلوا لجنوب كارولاينا عشان الجامعة بتاعته. في الوقت ده الشرطة وهي بتدور اول حاجة غريبة لقت فازة ورد واضح ان هي لسه جديدة محطوطة على ترابيزة. فلما شافوا الفازة دي سألوا مارك عليها، ومارك قال ان هو لسه شاريها امبارح للوري. ولما عادة يعني الشرطة بتشوف ان في راجل اشترى ورد لمراته بيبقى عندهم نظريتين. النظرية الاولى نظرية بريئة جدا، ان هو شاف الورد بالصدفة عجبه شكل باقة الورد فقال اخده اديه لمراتي. النظرية التانية وهي ان الشخص ده كان متخانق مع مراته خناقة كبيرة فجاب الورد ده عشان يرضيها. وهنا الشرطة بدأت تشك في مارك شوية شوية. كمان الشرطة لما دخلت لجوه لقت على ترابيزة برضو حقيبة محفظة حمراء وشنطة ايد، يعني محفظة حمراء وشنطة ايد. عموما يعني لما لقوهم استغربوا جدا، وكمان جنبيهم كان في مفاتيح عربية لوري. فهنا الشرطة استغربت جدا، قالوا له انت قلت لنا ان هي بتطلع من المنتزه على الشغل، فايه اللي يخليها تسيب شنطتها ومحفظتها وما تاخدش الحاجات دي معاها وكمان مفتاح عربيتها؟ فهو هنا رد وقال ان هو ما يعرفش ليه هي سايبت الحاجات دي، بس قال ان في احتمال كبير جدا ان لوري تكون مثلا يعني خلينا واقعيين كانت ناوية ترجع على البيت الاول وبعد كده ترجع للشغل وهتغير الروتين بتاعها. فهنا الكلام بدأ يتغير. كمان يا جماعة سألوه على مفتاح العربية، وهنا رد قال تلاقيها النسخة التانية من عربية لوري عندها نسختين لمفتاح العربية. فهنا الشرطة دخلت للحمام، ولما دخلت للحمام شموا ريحة منظفات قوية، والحمام هنا كان بيلمع، بمعنى كلمة بيلمع، واضح جدا ان الحمام ده اتنضف وانه لسه متنضف من فترة قصيرة جدا. فهنا برضو لما سألوه عن الموضوع قال لهم ان اللوري من الشخصيات النظيفة والمنظمة جدا، فهي عشان عارفة ان احنا هننقل حبت ان هي لما نسلم الشقة للناس اللي مأجرينها منهم تبقى نظيفة. فلوري هي اللي اشترت كل المنظفات دي، ولوري هي اللي نظفت الشقة قبليها بيوم. كل اللي عمالة تلاقيه الشرطة ده مش بيصدقوا طبعا تبريراته دي نهائي، بس كل دي ادلة ظرفية، يعني ادلة ما يقدروش ان هم يتهموه بيها بحاجة. وهنا دخلوا لأوضة النوم ولاحظوا حاجة غريبة جدا بقى. لاحظوا ان السرير الملاية اللي عليه وكمان المخدتين واضح، يعني عموما يعني المفرش اللي بيتفرش على السرير الملاية بالمخدات واضح ان حد لسه شاريه، وكان يعني مفروش على السرير بنظام فظيع. بس انت لما بتشتري مفرش سرير جديد، والبنات هيفهموني اكتر، دايما العلبة بتاعته لما بيكون متطبق فيها بيبقى فيه لما تيجي تفرشيه اول مرة بيبقى فيه تكسرات كده باينة من كتر ما تخزن في العلبة بتاعته. فالتكسرات دي كانت باينة على السرير، والشرطة قدرت تعرف منها ان ده واضح ان الملاية دي هو شاريها جديدة، سواء الملاية او اكياس المخدات. بس برضو الشرطة هنا ما قدرتش ان هي تعمل حاجة،
وسابت البيت وخرجت، وفضلوا برضو يدوروا على لوري زي ما هم عمليات البحث شغالة برضو في كل مكان. بس طبعا بدأوا يشكوا في زوجها اكتر واكتر. كمان الشرطة لما بصوا في صندوق المجوهرات بتاع لوري اكتشفوا ان خاتم زواجها موجود جوه صندوق المجوهرات. ومعنى ان هي تقلع خاتم الزواج، ودي حاجة نادرا جدا ان هي تقلعها، يعني ان ست عامة ما بتقلعش الدبلة بتاعتها او الخاتم بتاع الزواج بتاعها. معنى ان هي تقلعه ان هي كانت فيهم مشكلة كبيرة جدا ما بينهم، ممكن تكون وصلت للطلاق. بس لوري برضو قال ان هي متعودة ان هي لما تجري تقلع خاتم الزواج بتاعها، يعني دي حاجة مش طبيعية. يعني عادي جدا ستات كتير جدا بتجري وهم لابسين اكتر من خاتم كمان، مش بس خاتم الزواج، مش سبب يخليها ان هي تقلعه. ومعنى كلامه ده ان هو قابل ان مراته تقلع خاتم الزواج وتروح تجري وبتطلع من الجري على الشغل، فكده بتقضي اليوم كله تقريبا من غير ما تلبس خاتم الزواج بتاعهم. فطبعا كل كلامه وتبريراته كانت بالنسبة للشرطة ان ده شخص يعني اللي هو بيقولك الدليل اللي قدامك ده انت مش تعرف تعمل بيه حاجة. وفعلا الادلة اللي كانت مع الشرطة لحد وقتنا هذا ما كانوش يقدروا يعملوا بيها اي حاجة. بعد يوم من اللي لقوه في الشقة ده، الشرطة طلبت من مارك ان هو يجي لمركز الشرطة عشان يتم استجوابه. قالوا له ان هم عايزين بس يسألوه شوية اسئلة عن علاقته بلوري، وفعلا برضو راح وكان بيرد على كل الاسئلة برحابة صدر، وكان متعاون جدا، وقال لهم ان هو ولوري علاقته ببعض حلوة جدا، وان طفلهم يعني كان جاي وكان هينور حياتهم، وهي كانت مبسوطة وسعيدة ومفيش اي مشكلة خالص ما بين الاتنين. كمان قبل ما يستجوبوا مارك كانوا مستجوبين اصدقائهم اللي كانوا عندهم قبل اختفائها بيوم، وهم كانوا عند اصدقائهم في حفلة، وكل الناس اللي شافوهم في الحفلة قالوا ان هم كان واضح ان هم سعداء بس اهدى من الاول. يعني مارك مش بيقول نكت زي الاول، ولا هي مثلا بتضحك وبتهزر زي الاول، بس واضح ان هم مبسوطين باجواء الحفلة. فمارك هنا قال لهم اسألوا الناس دي، هم اصلا كانوا سألوهم، احنا كنا مبسوطين جدا مع بعض وكويسين جدا، مفيش اي مشاكل ما بيننا وما بين بعض. فهنا في شرطي من الشرطيين سألوا انت بتشتغل؟ قال له لا حاليا انا مش بشتغل، بس احنا كلنا ناقلين لجنوب كارولاينا، وده سبب الصناديق اللي شفتوها في البيت، واحنا ناقلين عشان هناك هروح ادرس في الجامعة هناك في كلية الطب علم الاورام. ففي بقى محقق واقف كده اتذكى شوية وقال له معلش ممكن تستهجاني اونكولوجي؟ اونكولوجي يعني علم الاورام. وهنا مارك معرفش يستهجاها، فالشرطي قال له انت رايح تدرس حاجة انت حتى مش عارف تستهجاها؟ قال له لا ما انا رايح عشان اتعلم. اللي هو كان بيستفيد الشرطة بطريقة اللي هو انتوا يعني انا عارف ان انتوا شاكين فيا بس ما عندكوش حاجة، اللي عندكوا بقى اعملوه. كل حاجة كان ليها رد. زي ما قلت لكم الشخص ده كان متلاعب جدا، كان بيقدر يقنع اي حد باي حاجة، فكان عنده رد لكل سؤال. مارك وهما بيستجيبوه كان كل ما يجيبوا يعني اسم لوري يفضل يعيط يعيط يعيط. ففي محقق قال له انت مش ملاحظ ان انت اوفر شوية؟ راح قال له لما تتحط في الوضع اللي انا فيه هتعرف اذا كنت انا اوفر ولا لا. المحقق قال له الكلمة دي بس عشان يفهمه ان هو عارف ان هو بيمثل، لان مارك يا جماعة كان بيعيط تمام، بس بيعيط بالطريقة، عارف لما تحاول تنزل الدموع بالعافية تجبر الدموع ان هي تنزل، فكان في دموع بسيطة. بس عادة البني ادم اللي بيعيط بجد بالصوت العالي اللي هو كان بيعمله ده، عادة مناخير البني ادم ده بينزل منها سائل معين، انا مش عايزة اعرفكم، بس عموما دي الحاجة اللي الشرطة بتتأكد فيها ان الشخص ده فعلا بيعيط ولا الشخص ده بيحاول يمثل العياط. وهي مناخيره كانت سليمه تماما ما فيهاش اي حاجه، هو بس عمال كل شويه يعمل في عينيه يعني يغمض عينيه بالجامد يحاول يجبر نفسه ان الدموع تنزل منه. فالشرطه كان واضح لهم جدا ان ده تمثيل. في نفس الوقت الشرطه كانت لسه وكل المتطوعين كانوا لسه بيدوروا، والشرطه كانت بتدور بالكلاب البوليسيه بالهليكوبترات، وكمان اي شخص تم اتهامه بالاعتداء او بالتحرش باي سيده كان لسه يعني في فترة وخرج يعني من السجن وفي فترة اطلاق سراحه المشروط مثلا. الشرطة بدأت تجيب كل دول تستجوبهم وبدأت تستبعدهم واحد ورا التاني. زي ما قلت لكم الشرطة كانت مهتمية جدا بالقضية بتاعت لوري هاكينج ومصممة ان هي تحلها.
وحتى لو هم مهتموش، التغطية الإعلامية الكبيرة اللي خدتها القضية دي كانت جبراهم، والناس ضغط عليهم عايزين يعرفوا بأي طريقة ايه اللي حصل. الشرطة في الوقت ده كانوا شاكين جدا في مارك، فهنا المرة دي راحوا له بقى وطلبوا منه انه هل ممكن يعني يا استاذ مارك نفتش الشحنة بتاعتك. ومارك هنا رد عليهم وقال لهم عادي جدا، برضو روحوا فتشوا الشحنة بتاعتي. كل حاجة كان بيديها لهم بمنتهى الهدوء. لما فتشوا الشحنة بتاعته لقوا دفتر كده ورقه لونه اصفر، وبس مش مهم الدفتر، تحت الدفتر بقى لقوا فاتورة. الفاتورة دي يا جماعة كانت لشراء مرتبة سرير ولشراء ملايات سرير، والتاريخ اللي كان على الريسيت كان يوم اختفاء لوري. فالمحققين اللي كانوا شاكين ان مارك ليه يد في قضية اختفاء زوجته دلوقتي بقوا متأكدين 100% انه ليه يد في اختفائها. الشرطة هنا بقت واثقة ان هو ليه يغير مرتبة السرير ويغير الملايات، الا لو الحاجات دي مثلا كان عليها كمية دم كبيرة وهو مش عارف يتخلص منها ازاي، فلازم يبدلها ويجيب غيرها. بس الفكرة هنا الشرطة ما كانتش عارفة هو تخلص من القدام فين عشان يحط الجداد. المحققين بعد ما شافوا اللي في الشحنة بتاعت مارك قرروا يرجعوا تاني بالليل، ولما رجعوا بالليل كانوا مدينه وثيقة كده يوقع عليها. عادة الشرطة بتجيب الوثيقة دي لما ما يقدروش يطلعوا امر من المحكمة بتفتيش بيت معين، فهم في الوقت ده الادله كل معاهم كلهم زي ما قلت لكم كانت ادله ظرفيه كلها احتمالات، فما يقدروش يجيبوا بيها يصدروا بيها يعني وثيقه لتفتيش البيت. فجابوا له هو وثيقه يمضي عليها، والوثيقه دي لما يمضي عليها بيقول ان هو بارادته سمح لهم ان هم يفتشوا البيت ويجمعوا منه الادله اللي هم عايزينها. وفعلا عادي جدا قبل ووافق ومضى لهم على الوثيقه، ودخلوا وبداوا يفتشوا بيته فعلا. ولما بدأوا يفتشوا في البيت اتأكدوا فعلا ان المرتبة جديدة، الملايات جديدة، المخدات جديدة، كل حاجة تقريبا تخص السرير كانت جديدة ما عدا قاعدة السرير نفسه من تحت. كمان لقوا كومودينو كده جنب السرير، ففتحوا الدرج بتاعه. لما فتحوا الدرج بتاعه لقوا سكينة صيد، وسكينة الصيد دي كان فيها بصمة واضحة جدا بالدم. فلما نزلوا بالسكينه وسالوا مارك السكينه دي بتاعت ايه، مارك قال لهم عادي دي سكينه الصيد بتاعتي. قالوا له طب ليه حاططها في الدرج اللي جنب سريرك؟ قال لهم عادي انا متعود على كده، انا بحبها وبحبها تفضل جنبي على طول. يعني كميه ردود بارده غير طبيعيه، والشرطه ما بتعرفش ترد عليه مع الاسف. الشرطه خدت السكينه دي برضو معاهم، ولما سالوه على الدم قال ان دم حيوان، لان هو بيصطاد بيها حيوانات كتير فاكيد ده حيوان من الحيوانات. وضحك وقال لهم لو ده اللي في بالكم اكيد مش هسيب الدم على السكينه. على طول الشرطه هنا ما بقتش عارفه تعمل ايه، مشيت من بيت مارك. هم متاكدين ان هو بس ما عندهمش دليل. طلعوا من البيت وكل اللي قدروا يعملوه ان هم قدروا فعلا يصدروا امر بتفتيش بيت مارك، وان بيت مارك يتقفل على انه هو مسرح جريمه. وانتشر للإعلام ان مارك هو المشتبه فيه الرئيسي في قضية اختفاء او قتل زوجته لوري هاكن. قدام بيت مارك ولوري كان فيه موقف لركن السيارات، وقدام الموقف ده كان فيه حاوية قمامة كبيرة. فحاوية القمامة الكبيرة دي هم الشرطة شكوا ان في امل كبير يكون ان هو تخلص من المرتبة او من الملايات ومن الحاجات دي في الحاوية دي، فقرروا يفتشوا الحاوية دي. وفعلا راحوا يفتشوا الحاوية، ولما فتشوها لقوا ان فيها العلب اللي اشترى فيها الملايات والعلب اللي اشترى بيها المخدات، ولقوا مخدتين ولقوا الملايات القديمة. ده كل اللي قدروا يلاقوه في الحاوية دي. فهنا قرروا يرجعوا تاني لمارك يسألوه هي الحاويات اللي قدام بيتكم دي بتتفضى امتى؟ راح قال له الشارع كله من اوله لاخره الحاويات عامة يعني بتتفضى يوم الاثنين. وهنا الشرطي استغرب جدا، لان اي شخص طبيعي هيفكر الحاوية اللي قدام بيته بتتفضى امتى، هو ماله بالشارع كله والشارع اللي جنبه والشارع اللي جنب اللي جنبه، ليه اصلا سائل وشاغل باله امتى الحاويات دي كلها هتتفضى؟ فالشرطة هنا فهمت ان اكيد في ادلة تانية هو تخلص منها في حاويات تانية، ومش بعيد كمان يكون قتل لوري وتخلص من جثتها في حاوية من الحاويات دي، وعشان كده شاغل باله امتى الحاويات هتتفضى. كان في واحدة من المحققين
الرئيسيين اللي بيحققوا في القضية دي راحت للمدير بتاعها وكان اسمها كيلي كنت. قالت له ان هي واثقة ان في نظرية في دماغها ان مارك عدى على الحاويات دول حاوية حاوية، وفي كل حاوية اتخلص من حاجة معينة، وان احتمال كبير جدا جثة لوري هاكينج تكون موجودة في حاوية من الحاويات دي. المدير في الاول حس ان نظريتها خيالية شوية، بس قال ان ده الحل الوحيد اللي قدامهم، وقبل ان هم يبدأوا فعلا يدوروا في الحاويات. وفي حاوية على بعد بيت او بيتين بس من بيت مارك ولوري قدروا يلاقوا فيها المرتبة، بس المرتبة اللي لقوها كان الجزء اللي فوق منها كله مقطوع، وعلى طول الشرطة اتأكدت ان الجزء اللي اتقطع ده اكيد كان مليان بالدم، وعشان كده هو قطعه عشان لو حد لقى المرتبة ما يلاقيش الدم ويثبت ان ده دم لوري. فطبعا هو اكيد اتخلص من الحاجات دي برضو في حاويات تانية، والشرطة هنا بدأت توسع البحث على معظم الحاويات، بس مع الأسف يوم الاثنين كان عدى، ومع الأسف الحاويات دي كلها كانت اتفضت وكانت اتنقلت للأرض الكبيرة جدا اللي بيرموا فيها في الآخر المهملات، سواء بيتم إعادة تدويرها أو بيحصل ايه، بس هي أرض كبيرة جدا معمولة مخصوص لرمي النفايات. والأرض الكبيرة جدا دي يا جماعة صعب جدا ان هم يلاقوا فيها أدلة. عايزة اقول لكم ان في شرطة كانت بتدور في البيت، وشرطة تانية اللي هم كانوا بيحاولوا يدوروا في الحاويات اللي لسه العربية اللي بتجمع الزبالة ما وصلت لهاش، لان يعني العربية عماء بتجمع واحدة واحدة، فكانوا بيحاولوا يلحقوا يبصوا بسرعة على قد ما يقدروا. وفي نفس الوقت كانوا في ناس لسه بتدور ومتطوعين كتير بيدوروا على امل ان لوري تكون عايشة، وان نظريتهم دي كلها تكون غلط، والشرطة كانت تتمنى ان هم يلاقوها على قيد الحياة. ففي نفس الوقت ده يعني في مكالمة جات لمحقق من المحققين قالت له ان مارك هاكينج بيجري قدام فندق من الفنادق، وان مارك عاري تماما بدون ملابس، وان هو لابس بس حذاء في رجله. فالمحقق قفل معاه وقال ان هو جاي، وبرضه اخو مارك عرف وراح لهناك. والمحقق هنا فهم اللعبة اللي بيلعبها مارك هاكينج. المحقق ده قال للمحققين اللي معاه انه واضح جدا انه عايز يبين ان هو مجنون وحالته النفسية مش طبيعية، لان هو كده حس ان احنا قربنا جدا من ان احنا نكتشف الجريمة بتاعته، وده معناه مع الاسف ان لوري هاكينج اكيد هو قتلها، ومستحيل ان هي تكون على قيد الحياة. واضح ان هو بيدعي الجنون، لان لو كان مجنون فعلا ليه معلش يعني قلع كل ملابسه ومشي بالاحراج ده كله رايح جاي في الشارع، وفي نفس الوقت افتكر ان هو يلبس حاجة في رجله عشان رجله ما تتأذيش او تتجرح. فكان واضح جدا ان هو بيدعي اللي عمله. بس فعلا اللي المحقق توقعه حصل. اخو مارك خده ودخله لمصحة نفسي عشان يتعالج. اخوه لما اخده المصحة النفسي عشان يتعالج، كل اللي هناك قالوا ان مفيش اي تأثير مخدرات ولا اي مادة مخدرة في جسمه، وان اللي فيه ده حاجة غريبة، وان ممكن يكون يعني فقد عقله، لان اللي فيه مادة مخدرة ولا فيه كحول، فازاي يعمل حاجة زي كده. بس الناس اللي بره كانت عارفة دلوقتي ان ماركو هو المشتبه فيه الرئيسي، وبعد الحركة اللي عملها الكل اتأكد انه فعلا عمل حاجة في لوري، وانه بيدعي الجنون عشان ياخد عقوبة اقل. في الوقت ده الشرطة راحت لمارك المستشفى وقالوا له ان احنا عارفين ان انت القاتل وان في ادلة كتيرة ضدك، وقعدوا يعني هم يعني شبه بيترجوه او بيتحايلوا عليه او مش بيتحايلوا عليه، بيقولوا له عشان خاطر مراتك، عشان خاطر حماتك، عشان خاطر كذا، عشان خصوصا ان فيلما ام لوري علاقتها كانت قوية جدا بمارك وكانت بتحبه فوق العادة، فيعني قعدوا يقولوا له عشان كذا وعشان كذا، وهو نهائي ما يعرفش اي حاجة عن لوري وما قتلهاش. لحد ما بعد فترة الشرطة برضو فضلت عمالة بقى تدور بس في المكان الكبير بقى اللي هو اللي بيترمي فيه كل النفايات في الاخر. بدأت تجيب كلاب بوليسية. الكلاب البوليسية دي متدربة على ان هي تشم ريحة الجثث، وفضلوا يدوروا بيهم كتير
ويعني عدى وقت طويل وما كانوش برضو لاقيين اي حاجه. الاعلام هنا لما بدا يتكلم عن مارك هاكينج بدا يقول معلومات عنه، وان هو كان ذكي، وان هو كان مقبول في جامعه جنوب كاليفورنيا، وانه كان هيدرس علم الاورام. واول ما الجامعه دي سمعت ان في حد اسمه مارك هاكينج بيتكلم، الجامعه ما كانتش تعرف مين مارك هاكينج اصلا، فالجامعة هنا على طول اتواصلت مع الشرطة وقالت ان الشخص اللي اسمه مارك هاكينج ده كاذب، وان عمره حتى ما قدم ابليكيشن عندنا، فازاي كان هينقل حياته وبيته عشان يجي يدخل الجامعة عندنا؟ احنا ما نعرفش عنه حاجة، ما شفناهوش قبل كده. يعني معنى كده ان هو كان بيكذب في موضوع ان هو اصلا يعني في جامعة، وان هو كده كان هياخد لوري مراته وينقله ويروحوا هناك، وتروح هناك تكتشف ان هي سابت وظيفتها اللي هنا عشان تروح تدور على شغل جديد هناك وهي حامل. كل ده وهو اصلا مش هيدخل جامعة ولا اي حاجة. كمان هو كان مفهم لوري ان هو دخل جامعة قبل كده، وسبحان الله برضو نفس الجامعة اللي اتقال ان هو دخلها قبل كده، الجامعة دي قالت ان الشخص ده عمره ما درس عندهم، وانه ما اتخرجش من عندهم اصلا، وان هم ما يعرفوش اساسا. يعني من الاخر هو اتخرج من المدرسة الثانوية وعمره ما دخل جامعة ولا درس اصلا، والله اعلم. يعني هو اتجوزها بعد المدرسة الثانوية، بس مش بعد المدرسة الثانوية على طول، لما كملت 21 سنة. يعني هما بيخلصوا المدرسة الثانوية 18 سنة، يعني قولي بعد 3 سنين. ال3 سنين دول هو كان فاهمها انه بيدرس فيهم في الجامعة، وهو مفيش جامعة، مفيش الكلام ده كله، لا درس جامعة قبل كده ولا كان مقدم في جامعة بعد كده. فطبعا هو اتفضح بكل الكذب وبكل الحوارات دي قدام كل الناس. تاني يوم اختفاء لوري يوم 20/7 سنة 2004، في راجل شغال في محل بقالة على بعد عمارة او عمارتين من بيت لوري ومن بيت يعني مارك، اتصل بالشرطة وقال لهم ان الاتنين دول جم اشتروا من عنده حاجة بالليل، وان كان واضح جدا ان الاتنين متخانقين مع بعض وما بيتكلموش مع بعض، وان البنت دي اللي جت كانت لابسة تيشيرت لونه بني. وفعلا كان في صور لكاميرات المراقبة، ودي اخر مرة اتشافت فيها لوري وهي لابسة التيشيرت ده. وعشان كده الشرطة كان عندها شك كبير جدا ان هو لما قتلها كانت لابسة نفس التيشيرت، وكانوا دايما بيدوروا على يعني لما بيدوروا على في النفايات اللي بيدوروا فيها دي، كان عندهم امل ان هم يلاقوا التيشيرت اصلا قبل ما يلاقوا الجثة. في النهاية عدى وقت كتير، كان في ناس لسه عندها امل كبير جدا ان لوري عايشة، ولسه متطوعين بيدوروا عليها. امها ما صدقتش ابدا ان مارك ممكن يأذي بنتها، وكان عندها امل ان لوري لسه عايشة. في نفس الوقت الشرطة حاولت كتير تاخد اعتراف من مارك وما قدرتش، وهنا راحوا لاخو مارك وطلبوا منه انه يساعدهم انه ياخدوا الاعتراف منه. فعلا اخوه راح للمستشفى وقال له خلاص وكل حاجة اتعرفت، اتكلموا ان شاء الله لما تعترف عقوبتك هتقل، انت هكذا. وفعلا هنا مارك بدأ يعترف بكل حاجة. قال ان اليوم ده لوري عرفت ان هو كذاب، وان هو ما دخلش الجامعة اول مرة، وان هو اصلا مش مقدم في الجامعة التاني مرة، وان هو حس نفسه ان هو شخص فاشل جدا. كل اللي حواليه ناجحين، اخواته كلهم يعني داخلين كليات كويسة وكلهم شغالين، حتى مراته بتشتغل، بابا دكتور، هو الوحيد الفاشل في وسطيهم. وما كانش عايز ابدا اي حد يعرف ان هو لا دخل جامعة ولا كمان هيدرس علم الاورام زي ما كان قايل للكل انه هيدرس علم الاورام. قال ان لوري اليوم ده بالليل اكتشف ان هي كاتباله جواب، والجواب ده كاتباله فيه ان هي بتطلب منه الطلاق. والرسالة دي على فكرة الشرطة لقيتها بالفعل. الجواب ده كان مكتوب فيه ان هي بتطلب منه الطلاق، لان هو كذب عليها كتير جدا في اكتر من حاجة، وان هي سامحته اكتر من مرة، بس تقريبا اللي بيكذب مرة بيكذب مليون مرة، وان هي مش هتقدر تسامحه اكتر من كده، وان هي الكذبة الاخيرة اللي كذبها عليها دي هو دمر لها بيها حياتها وخلاها تخسر شغلها، لان واضح ان هي كانت استقالت من الشغل فعلا. وقال ان اليوم ده هي واجهته بكل حاجة وبكل كذبه، حتى مستنيتش يعني انه يقرأ الرسالة، واجهته بكل الكذب وواجهته بكل حاجة. وفي النهاية هو قال ان هو يعني ما استحملش فكرة ان هي تفضحه، لان هي هددته ان هي هتقول لكل الناس ان هو كذاب. ما استحملش الفكرة دي، ولما نامت دخل
وضربها طلقتين في الرأس وهي نايمة على سريرها. قال ان بعد كده اكتشف ان ملايات السرير والسرير والمخدات والمرتبة كلهم اتمالوا دم، وان هو مش هيقدر يتخلص منهم، مش عارف يعمل ايه. فقرر ان هو يشتري مرتبة جديدة وملايات جديدة ومخدات جديدة، وان هو يقص الجزء ده من المرتبة، وانه يتخلص من كل جزء من كل حاجة في حاوية قمامة مختلفة، بحيث ان يبقى صعب جدا ان الشرطة تتعقب الحاجات دي، وانه اتخلص منها هي برضو في حاوية قمامة. طبعا زي ما قلت لكم الشرطة كان بقالها فترة بتدور على جثة لوري بالكلاب البوليسية، وحاولوا مرة ان هم يدوروا بريحة لوري نفسها، بس حاليا طبعا برضو بدأوا يدوروا اكتر بريحة الجثة، لان اكيد عدى وقت والجثة اكيد بدأت ان هي تتحلل. بعد اعتراف مارك في ناس كتير جدا راحت تشهد للشرطة وقالت ان الفترة الاخيرة من حياة لوري كانت مكتئبة جدا وحزينة، وكانت نفسيتها تعبانة جدا، والكل كان فاكر ان بسبب الحمل وبسبب الهرمونات. محدش يعرف يعني محدش كان يعرف ابدا انه بسبب، ولا حد شك ان في مشاكل منها وبين مارك نهائي، بس تقريبا ده كان بسبب ان هي اكتشفت كل الكذب اللي مارك بيكذب. الشرطة طبعا تصورهم كان اللي حكى مارك بالظبط، وان هو في النهاية راح ساق العربية وركنها في المنتزه قدام يعني مدخل المنتزه بتاع ميموري جروف، وبعد كده رجع تاني بقى، يعني كان رجع ازاي. والغباء اللي يعني اللي هو عمله ان هو نسي ان هو يسيب المفتاح حتى في العربية. ممكن يكون كان خايف ان العربية تتسرق عشان فلوس العربية يعني، فقفلها، بس ليه قفلها وما رماش المفتاح في حتة؟ يعني هو قفلها واخد المفتاح معاه البيت، ودي كانت حركة غبية جدا، ومن اول الحاجات اللي شككت الشرطة فيه، لان ما كانش فيه مفتاحين لعربية لوري زي ما هو كان بيقول. طبعا الشرطة كان عندها اعتراف وتصور للجريمة وكل حاجة، بس لحد دلوقتي ما لقوش الجثة. والجثة حاجة مهمة جدا ان هم يلاقوها عشان يقدروا ان هم يحاكموا مارك ويجيبوا له اقصى عقوبة ممكنة. وفي يوم 11 سنة 2004 وهم بيدوروا بالكلاب البوليسية، في كلب قرب من حاجة، واللي كان واضح ان هي جمجمة بشرية، وكان واضح ان الجمجمة متصدعة من الخلف، يعني مكسورة من الخلف، وتقريبا ده مكان الطلقتين. كمان لقوا ان الجمجمة والبقايا دي عليها تيشيرت بني غامق، وده التيشيرت اللي لوري كانت لابساه يعني اخر مرة اتشافت فيها الساعة 10:15 في محل البقالة ليلة اختفائها. كمان يا جماعة الشرطة هنا اكدت من سجلات الاسنان بتاعة لوري ان فعلا الجثة دي عايدة للوري هاكينج، وفعلا كل القصة اللي هو حكاها دي حقيقة. فعلا الشخص ده قتل مراته الحامل بابنه بس لمجرد ان هو خايف ان كذبه يتفضح. طب انت مش عارف ان بعد شوية لما المفروض هتسافر برضو كذبك هيتفضح، لان مفيش جامعة هتدخلها؟ انت مش عارف ان ممكن في اي لحظة حد يسأل عليك في جامعة، ولا تقابل بالصدفة حد في جامعة وكذبك يتفضح؟ ليه تخسر حب عمرك وابنك اللي جاي وحياتك عشان كذبة؟ يعني بجد ده اغرب واتفه دافع على الاطلاق. يعني كدبة خلاص اعترف، ما انت ياما كدبت يعني، ما انا مش عارفة بصراحة. مارك هنا تم اتهامه بالقتل العمد من الدرجة الاولى، وهو اعترف ان هو مذنب يوم 6/6 سنة 2005. والغريب بقى ان مارك هاكينج اتحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع قابلية اطلاق السراح المشروط بعد 6 سنين بس. الشخص ده قتل مراته الحامل وممكن يخرج بعد 6 سنين بس. وزي ما انا متعصبة دلوقتي، الرأي العام كله اتقلب والدنيا اتقلبت، وفعلا انقلابهم ده وصل لنتيجة. عملوا حاجة هي هم سموها قانون لوري، بس هو يعني مش قانون لوري زي ما بيقولوا. هو الفكرة ان بسبب كل اللي حصل والرأي العام اللي انقلب والناس اللي عايزة حق لوري دي، فعلا غيروا الفكرة. هم تقريبا ال6 سنين دول كانوا عاطينها له عشان موضوع ان هو كان في مصحة نفسية ومجنون والكلام ده، فخففوا العقوبة يعني. في الوقت ده بعد القلبانة للرأي العام عملها، وبعد كل اللي حصل ده كله والكل بواقف بيحتج وبيطالب بحق لوري،
غيروا، مش هقول غيروا القانون، بس غيروا الحكم. هي الناس سميته بعد كده قانون لوري، بس هو الفكرة ان الحكم بس اللي اتغير. وبعد كل القلبان اللي حصلت دي، في شهر 7 سنة 2005 مجلس ولاية يوتا اعلن ان مارك هاكينج مش هيتم اطلاق سراحه قبل سنة 2034. يعني هيكون قضى بالظبط 30 سنة في السجن، بعد كده يا يطلقوا سراحه يا يقضي مدى الحياة في السجن. عايزه اقول لكم ان مارك فعلا علاقته كانت حلوه جدا بفيلما، وفيلما لحد ما سمعت الحكم ولحد ما عرفت ان جثه بنتها اتلقت وقالوا لها الادله، كانتش مصدقه ابدا ان مارك ممكن يكون اذى لوري. علاقتهم ببعض كانت كويسه جدا، وفي نفس الوقت هو فضل يبعت لها رسائل اعتذار كتير، بس هي عمرها ما ردت على اي رساله منهم، وما ظنش ان هي عمرها مهما حبته هتقدر تسامحه ابدا على ان هو ارتكب جريمة وقتل بنتها في يوم من الايام. وبكده انا اكون خلصت قضية النهاردة. اتمنى تقولوا لي رايكم في الكومنتات، هل يستاهل فعلا؟ ما فيش حاجة تستاهل انك تقتل حد، بس هل فعلا بني ادم ممكن يوصل بيه الكبرياء ان هو مش عايز الناس تعرف ان هو فاشل بانه يضحي بمراته الحامل بطفله؟ ليه؟ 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 عشان ما طلعش كداب؟ انا بصراحة ده يعني انا مش عارفه. لو مراته بس هقول بيكرهها ومش عايز يكمل معاها، بس بالنسبة لطفله يعني إيه الكلام؟ يعني ايه الدنيا معاه؟ على فكرة في مصادر قالت ان هي في وقت الطب الشرعي قال ان هي احتمال كبير ما كانتش حامل، بس طبعا هي جثتها هتلاقي بعد فترة طويلة، وهي اساسا كانت حامل في شهر ونص، فالطب الشرعي قال ان قراره مش اكيد، بس كل اللي حواليها كانوا عارفين ان هي حامل، وهو عارف ان هي حامل. يعني انا بصراحه ما شفتش كده. يعني اتمنى انتوا تقولوا لي رايكم في الكومنتات. ما تنسوش لو مش متابعيني على الانستجرام تابعوني، عايزين يعني انا هناك بحس ان انا اقرب ليكوا شويه، بنتواصل مع بعض اسرع. كمان في فكره انا بفكر فيها، لو عجبتكم قولوا لي عليها. انا شايفه ان في جرائم كتير جدا بتحصل الفتره دي، فلو حد مثلا دلوقتي الانستجرام انتوا هتلاقوا اللينك في الوصف، انا حابه اعمل حلقه لو في حد حصلت جريمه قريبه مني، لو في حد يعرف جريمه بس ما تجيبوليش بالله عليكم جرائم مشهوره. يعني اولا انا حابه في الفيديو ده اعزي كل اهل نيره، ربنا يصبرهم، وربنا يا ربي يعني اقول ايه، يعني ربنا يصبرهم، وربنا يا رب يرحمها ويغفر لها، واتمنى ان الكل يدعي لها بالرحمه. بس انا بتكلم لو حد منكم عنده قضايا يعني جرائم حصلت عنه، لو كل الدول بيحصل فيها جرائم، لو اي حاجة حصلت مع حد قريب منك مثلا، حابب ان انا يعني انا حابة ان انا اعمل تجميع كده في حلقة واحدة، الحلقة دي تكون جرائم يعني حصلت لناس، مش هقول جرائم للمتابعين طبعا بعد الشر عليكم، بس حصلت لناس تعرفوهم، يعني مثلا جرائم انتوا اللي تبعتوها لي، وهعمل حلقة كبيرة مجمعة، وان شاء الله اي حد هيبعت لي قضية حتى لو انا حسيت ان هي يعني مش كبيرة او مش هتفيدكم، انا ان شاء الله هحكي كل حاجة، هعمل حلقة كاملة وهحكي كل حاجة، كل جريمة اتبعتت لي باذن الله هحكيها. هتلاقوا لينك الانستجرام تحت في الوصف، ابعتولي على الدايركت مسج وان شاء الله هرد عليكم كلكم. وبكده اكون خلصت القضية النهاردة. ما تنسوش اللايك، ولو لسه مش مشترك اشترك. وشكرا جدا لو وصلت معايا في الفيديو لحد هنا، واشوفكم في قضية جديدة. سلام.